السلام عليكم. تعالوا ويانا نشوف هذا العرس الحلو، حفلة شايلها العريس، بارك الله بيك، عافية. حلو عروس. ها شنو طه الصديقة؟ يلا العرض واحد ما يخالف، بس هاي تسوون الكل دا ترقص، الحجية فرحانة وشايلة الوصلة وثبتت الطهارة، عافية. البنت شريفة، البيت ده طاهر، عافية. حقهم يفتخرون، مبروك، شايفين خير. الكل دا تسكر انواع المشروبات، liquor هذا اخوان مو بيت. يلا ما يخالف، الحجي زعلان ليش؟ شنو ما جايبي له شيء؟ هاي يلا ما يخالف، افتح ساحة، الكل ترقص، عافية. هنا اكو سر بالعيون، شو العين منا يمنى ومنا يسرى، يلا ما يخالف، عيب تتنمر. سادة حبيبي بالعافية، كله سادة، فودقة وانواع المشروبات، والاصدقاء حاضرين يدون الواجب. الف مبروك، وبحضوركم تم الفرح والسرور. اضرب دجاج حبيبي بالعافية. شنو هاي العروس؟ اقعدي راحة، لا تمسحين بيدك يابا، شنو السالفة؟ مو انت عروس؟ تعلمي شوية، عافية، علميها علميها. الحجية بعدها فرحانة، ليش تتفل بالقاع؟ عيب بابا، مو عرس. شنو وين النظافة؟ وين العريس؟ ظهر، الحمد لله والشكر، شفنا العريس هسه قاعد وياهم، وهذول اخوته اصدقائه. العروس تقول له معضوض العريس من رقبته، هسه ثبت عيد، اكو عركة، اكو سوء تفاهم، شنو تحرش، لمسة يد، اجا هذا راح يدي الواجب، رقص حبيبي. كلها من 10 سنوات وفوق كلها تشرب، العروس تدخن، علج نعناع نزل لها حبيبي. هاي شنو الكل ترقص، مبروك، شايفين خير، وان شاء الله فرح دائما. يلا حبيبي ارقص، بعد ماكو شيل، العروسة طبت ويا العريس وانتهت، مو لقي عافية جقارة بالحلق لك. هاي شنو هاي بايعة ومخلصة، عافية، خبرة هاي العروس خبرة، بس عمرها ما يوحي إلى ذلك. لكن مع هذا نقول أهلا وسهلا بالجميع، وبحضوركم تم الفرح والسرور مرة أخرى. وهذا أبو الأبيض مدبدب ودا يرقص ودا يدي الواجب. ايش تسوين انتي؟ دير بالك لا تتقربين من الولد، الكل مفصومة والكل طلعت خارج نطاق التغطية، الكل شاربة بلنجو بالعافية من 10 سنوات فما فوق. وشكرا اخوان، ان شاء الله نال اعجابكم، الاشتراك بالقناة اخوان وال like.